هلو، ازيكم يا حلوين؟ النهارده هنعمل مع بعض زيت الشمر بلونين حلوين جدا، باللون الروز وباللون الروز جولد اللي هو شويه نحاسي ده. لونين جمال جدا جدا جدا. معمولين بمنتهى السهوله وبمكونات قليله، مش بمكونات كتير. استعملت الاي بي ام، واستعملت الكابريليك كابريك ترايجليسرايد، والمايكا وشمع السيرابيلينا. وشمع السيرابيلينا موجود عندنا على القناه، فما فيش اي مشكله خالص. بس انا عايزه اوريكم المراحل اللي انا مريت بيها علشان اظبط الوصفه. اوريكم كل المراحل الفاشله، انا مرضتش ان انا ارميهم عشان افرجكم. هوريكم بقى الثلاث محاولات اللي انا عملتهم وطلعوا فاشلين قبل ما اظبط الوصفه. اول محاوله زي ما انتم شايفين كده كنت مستخدمه مكون ثالث خالص اسمه سوربيتان اوليت. مكون اسمه سوربيتان اوليت، فهو اداني بالمنظر ده بيتقل قوي، فاداني فما نفعش خالص طبعا. وبعدين هنا استخدمت نفس المكونات اللي انا استخدمتها في المنتج الاخير، لكن شمع السيرابيلينا كانت نسبته عاليه، فاداني كده قوام كريمي مش زيت. هنا قللت الشمع السيرابيلينا للنص، فابتدى ان هو يقلب على زيت، بس انا محتاجه انه يبقى اخف شويه. في الوصفه الاخيره بقى استخدمت نسبه شمع السيرابيلينا، خليتها 5% اللي هي 5 جرام، وظبط وبقى زيت معايا زي ما انتم شايفين كده. هنا اوضح يعني بقى زيت يعني، شايفين وهنا كده ده قوامه. عايزه اوريكم اهو، زيت خالص وسريع الامتصاص جدا جدا جدا، وبيدي لمعه حلوه قوي. واللون الغامق بتاعه اهو، ممكن تستعملوا حتى اللونين في بعض لو انتوا حابين. ده اللون الغامق بيبقى واضح اكتر. شايفين الفرق ما بين الايد دي والايد دي؟ فمنتج رائع رائع رائع. وامبارح عملت التجارب بتاعتي كلها، والنهارده صورت لما ظبطت الوصفه. تعالوا بقى دلوقتي نشوف هنعمله مع بعض ازاي خطوه خطوه. بس قبل ما ابدا ما تنسوش ان انتوا تشتركوا في القناه، عايزين نكبر القناه بسرعه، وكمان تعملوا لايك وشير علشان الفيديوهات تنتشر واكبر عدد من الناس تستفيد من الفيديوهات دي. تعالوا بقى نشوف مع بعض. هنعمل بيكر 100 جرام، حجم التركيبه بتاعتي. اول حاجه معايا 50 جرام من كابريك ترايجليسرايد اللي هو اسمه CCT. ده بيبقى زيت خفيف قوي سريع الامتصاص. ده من مشتقات زيت جوز الهند. انا جبته من نيرول. الناس اللي في الدول العربيه يا اما تجيبوه بقى اونلاين، يا اما تجيبوه من محلات بيع المواد الكيميائيه الخاصه بالكوزماتكس. هضيف ال 50 جرام CCT في البيكر بتاعي. تاني مكون معايا هو الايزو بروبايل ميرستات اللي هو الاي بي ام. ده استر موجود برضو عند نيرول. خدت منه 40 جرام. ده بيخلي الزيت بتاعي سريع الامتصاص، وبيخلي الشمر كمان ممزوج كويس. بس طبعا اللي بيعمل الربط هيكون شمع السيرابيلينا. شمع السيرابيلينا انا عملته بنفسي، والوصفه موجوده على القناه، اسمها طريقه صنع شمع السيرابيلينا، وسهله قوي. يعني بيتعمل بشمع العسل اللي موجود في كل البلدان، والخل والجليسرين، يعني مفيش اسهل من كده. فما تبقوش كسلانين واعملوه بنفسكم. اي حاجه نقدر نعملها بنفسنا احسن لما نشتريها نوفر. هضيف بقى فوقيهم شمع السيرابيلينا، وده اللي هيديني تقل للقوام، فيخلي الشمر بتاعي ما ينزلش في القاع. هضيف 5 جرام من شمع السيرابيلينا. هنا بعد ما داب تماما في الميكروويف زي ما انتم شايفين، بس هو سخن جدا،
هقسمه على 2 بيكر عشان انا عايزه اعمل لونين من زيت الشمر، عايزه اعمل روز وعايزه اعمل روز جولد. بصوا دي الالوان اللي انا هستخدمها. انا استخدمت هنا جرام ونص من الروز جولد زي ما انتم شايفين كده، ده لونه يعني نحاسي كده شويه. واللون التاني معايا لون الروز، لون جميل جدا، بيبقى حلو قوي قوي على الناس اللي مش واخدين تان، الناس البيض، وبيبقى حلو قوي في العرايس كمان، بتحط كده على الديكولتيه، بيبقى حلو قوي في المنطقة دي كده، والايدين بيبقى جميل جدا جدا جدا. هضيفه فوق المايكه بتاعتي علشان يعني قبل ما الزيت بتاعي يتقل. بس هو سخن قوي قوي قوي، انا بمسكه بالعافيه. وادي البيكر التاني هبتدي اضيف فيه. بقسم كده بالعدل ما بين البيكرين. شايفين الالوان بتاعتي جميله ازاي. هقلب بقى شويه كده. وده مش بيحتاج رج ولا اللون بيرقط في القاع ولا اي حاجه، طبعا بفضل شمع السيرابيلينا. ممكن تضيفوا عطر 1%، يعني نص جرام هنا في البيكر ده ونص جرام في البيكر التاني. فأنا عندي كده ريحة البلو بيري، ريحة حلوة جدا. هضيف نص جرام هنا ونص جرام هنا، بس أول لما يبرد شوية يهدى شوية. هنا خلاص بقى درجة الحرارة نزلت تماما في البيكرين، فممكن ان انا اضيف العطر بتاعي. وزي ما انتم شايفين كده اللون متوزع حلو جدا، مش مترصف في القاع ولا اي حاجة، وكله تمام. هضيف بقى نص جرام من العطر هنا ونص جرام في البيكر التاني. ده جرام معايا، هضيف نصهم هنا والنص التاني في البيكر التاني واقلب. ريحته جميلة جدا جدا جدا. ابتدي بقى اعبي في العبوة بتاعتي، وانا اخترت عبوة حلوة جدا. اعبي في عبوتين كده. عبوة دي ميزتها ان هي مش يعني بدوس كده ومش بتعامل مع المنتج دايركت، فمش هيبوظ. هو كده ولا كده ما فيهوش ميه خالص، فمش محتاج ماده حافظه. كمان هيعيش كتير جدا علشان ما فيش تعامل دايركت مع المنتج، يعني انا مش بلمسه، انا بدوس هنا وهو بينزل. المنتج يقعد قد ايه؟ لا هيقعد كتير، يعني ما اكيد اكتر من سنه، يعني لان ده ما فيهوش ميه وكله زيوت، وما فيهوش، مش محتاج حتى ماده حافظه يعني. طبعا العبوه بتاعتي معقمه ونضيفه. دلدقت شويه، هنضفها ما يجراش حاجه.
شايفين جمال العبوه بتاعتي؟ شكلها حلو جدا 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 جدا، بالذات بقى لو انتوا هتحطوا عليها الليبل بتاعكم هنا كده هتبقى جميله جدا. ابتدي بقى اعبي العبوه التانية. فعلا يعني اللونين احلى من بعض. طبعا اللي عايز يعمل ذهبي مفيش اي مشكله خالص، اللي عايز يعمل اللون اللي هو الابيض البيرل مفيش اي مشكله خالص. انا عندي هنا مايكا ذهبي كان ممكن اعمل بيها، بس اللونين دول طالعين موضه جدا يعني. هجرب معاكم بقى اللون الروز ده. بصوا هو بيتوزع بمنتهى السهوله، شايفين؟ بيدي كده ضي حلو قوي، وهو كمان سريع الامتصاص جدا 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 زي ما انتوا شايفين كده. نجرب كمان من العبوة نفسها عشان نشوف العبوة نفسها يعني عاملة ازاي. دوس كده اهو، شايفين؟ خفيف وسريع الامتصاص، بيدي لمعة حلوة جدا. يعني مش عارفة واضح لا عشان انا بصور بالكاميرا من قدام. شايفين الفرق ما بين ايدي دي وايدي دي؟ وكده واضح اكتر، شايفين؟ هنا مدي لمعة حلوة قوي قوي قوي. نجرب كمان اللون التاني اللي هو ده. نعمل كده عشان يبقى باين في الكاميرا. واو، طبعا عشان اغمق فهو واضح اكتر يعني. وانا كده اعتبر عملت ميكس ما بين اللونين، يعني عشان ميبقاش فاتح قوي عليا ولا غامق قوي عليا. شايفين؟ حلو قوي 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 قوي. شايفين الفرق؟ رائع رائع رائع، وسريع الامتصاص وريحته تجنن ومبياخدش وقت في العمايل خالص. بس اهم حاجه تعملوا بنفسكم شمع السيرابيلينا، ما حدش يشتريه عشان غالي ومستاهلش يعني. المكونات كلها عندكم كلكم عندكم شمع عسل، كلكم عندكم خل، كلكم عندكم جليسرين، ما حدش له حجه يعني. لو عجبكم المنتج الزيت الشمر بتاعنا ده واللونين الجمال ده، متنسوش تشتركوا في القناة علشان يوصلكوا الفيديوهات اول باول، وتفعلوا كمان الجرس، وكمان تعملوا لايك، ولو تقدروا تعملوا شير يبقى يا ريت.